السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يكون الجميع بألف خير، ونتمنى أني نكون كنوصلكم بسهولة. واليوم إن شاء الله غادي نعمل خاطر الناس اللي هما دخلوا عندي جداد واللي هما باغيين يتعلموا، كيرغبوني بأني أنا نعدل لهم الغرز من الأول. إذا أنا غادي نعمل هاد الغرز، غادي نبدا من البداية إن شاء الله. أول غرزة الأخوات الإنسان اللي غيتعلم بها هي الماكينة، بعد ديها وردها. الناس اللي هي ماشي معلمة الماكينة تعلم الماكينة، تعلم الماكينة بلا ليبرا، ديها غير برجلك وغتشوف واش غتقدر نتينا تسطع عليها ولا لا. يعني اول حاجة الانسان كيتعلم الماكينة عاد كيمشي للغرزات. هنا غادي نعملو الغرز ديالنا. اول حاجة يعني كنتعلموها في الاول هي المستقيمات، سواء تكون على العرض او الطول. ما عنديش قلم رصاص، غادي نسطر غير بالسيلو، ماشي مشكلة. هنا غادي نعمل هاد الخطوط، كنتمنى ملي الناس اللي باغيين يتعلموا بجدية ينتبهوا شوية. والحمد لله الانسان اللي كيبغي شي حاجة كيوصل لها. اذا هنا نبداو باذن الله. اول حاجة كنبداو بهاد الخطوط، سواء تكون على العرض او الطول. اذا هنا غادي نبداو باذن الله. نتوما كتشوفوا هاد الغرزه هي غرزه كبيرة. دائما كنقول لكم نتوما الناس اللي كتساقسوني على الماكينة انا اللي كنخدم بها، كتقولوا لي ان اش من ماكينة، يعني كنزيد لكم انا الماكينة هذه راها مزيانه. لا، سانجير عندها العرض اكثر من هاد العرض هذا اللي في هاد جاكي، دائما كنقول لكم. اذا هنا غنبداو نصغروا هاد الغرزه هذه، نصغروا شي شوية عليها. يعني الركبة ديالنا دابا كانت اقصى جهد، ولكن دابا غادي نعملو او اقصى عرض. دابا غادي نعملو نصغروا منها شوية. صافي عيات وما قدرتش بانها تزيد تكمل، غادي توقف وترجع بنفس المسافة انك اللي خرجتي بها. تفهمنا؟ يعني غادي نحاول اني نخلق ديك المسافة اللي خرجت بها يعني. وصلت، يعني هذه اصغر من هذه شويه. نرجعو نزيدو نصغرو على هذيك المسافة هذيك اللي عندنا. خرجت لي ما غلبت عليا وخرجت، ما غادي نكملش بديك المسافة هذيك، لان دائما مقيقص قدامكم يكون باش تحيدوا ديك الخطا اللي عملته. ما نقدرش انا نزيد بها، يعني الا زدت بها نزيد انا الخطا. هنا نزولوا الخيط ونرجعوا ديك المسافة هذيك نيت. هنا عاود كنزيدو الرق، وحنا ماشي حنا كنعملو ديك الخطوط اللي هي تكون هذه رقيقه من هذه وهذه رقيقه من هذه، باش نتعلمو نمشيو غير في السطر معوض. حنا رققنا على هذا واحد السمك شي شوية رققناه. دابا نمشيو لابسط زيكزاك. هنا غنمشيو رقيق. في كيتحتاج لنا هذا، راه كيتحتاج بزاف د الحاجات كيتحتاج، فهمتي. هذا ما كيكون مثلا عندنا اشكال هندسية، عندنا باش نعملوا الميكوات يعني تخرج وداكشي، يعني كتحتاج بزاف. هنا كبرت هنا كبرت المسافة، ما خصنيش نمشي بديك المسافة هذيك. انا كنقول لكم شو غير بشوية ضعاف. شفتوا هنايا زادت لي المسافة شي شوية على هذه رقيقه، لكن هذه شي شوية. غادي نحاول نضعف هنا. اذا ها هو حنا ضعفتو، يعني بامكانكم تعملوا اضعف من هذا الشيء هذا، يعني تمشوا وانتم رقاقين. الناس اللي هما سقساتني على الماكينة الصغيرة وباقا كتسقسيني الماكينة الصغيرة، انا كنقول لكم ما كنعرفش نطرز فيها، واخا تسقسيوني انا ما غنكذبش عليكم نقول لكم الماكينة اللي عندها العراض انا معاكم، اي ماكينة كانت عندها فيها العراض راها كطرز، اما الماكينة اللي تكون بلا عراض انا ما كنقدرش نقول لكم واش تطرز ولا ما تطرزش. كني نقول لكم هذه خصكم تعبيوها في راسكم. انا الماكينة باش نعمل لها غير الزكزاك ونخليها تمشي، ما نكذبش عليكم، ما نعرف، ما نقدرش نقول لكم. فعلا غنقدر نعمل لكم هاد الزواقات، غنعملها لكم، ولكن انكم في نفس الوقت انكم تعوجوا الزواقه ديالكم ما كنظنش. اذا هذه هي الغرزه الاولى الاخوات. الناس اللي هي عاد دخلت عليا جديدة، دربوا مزيان على هاد الغرزه هذه. هذه هي البداية ديال الطرز. الا تعلمتي هذه راه فيها بزاف الحاجات، هذه كتخلق منا اشكال هندسية، يعني فيها المربعات، فيها المثلثات، فيها التموج، فيها بزاف. الا تعلمتي هاد الغرزه هذه، نطلب الله نكون انا وصلتكم اول درس واول غرزه. اللي بغى شي حاجة الحمد لله انا كنهضر مع الجدد، اللي بغاو شي حاجة ينزلوها لي في التعليق، ونقول لكم اهلا وسهلا في قناتي المتواضعة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.